السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في مطبخ جديد باللون gris، aluminium gris وفورميكا دم الغزال. بالنسبة للخوت، بزاف ديال الدراري اللي شافوا هذا الفيديو غادي يقول لك مثلا هذا اللون ديال كرونه، فهمتي؟ مثلا حريفي مشيتي عنده قلتي لي فورميكا بالكرونه ما غاديش يعرفها، ولكن قلتي لي فورميكا دم الغزال، مثلا الكرونه كان فيها بزاف ديال الالوان، كاين اللي كتكون شوية ناصحه، كاين اللي كتكون شوية اللون ديالها marron. بالنسبة لهذا اللون ديالها دم الغزال اللي معو كيكون شوية مغموق متوسط. بالنسبة للخوت اللي شاف هذا الفيديو اول مرة، اشترك في القناة وفعل الجرس. الخوت اللي شاف فيديو ديما j'aime. الخوت دخل تفرجتي دير j'aime، ما تخسر والو الخوت. وتحية لكم كاملين الخوت. كما كتشوفوا الخوت هنايا poignées anti-gris، راكم عارفيني باش كنخدم. les étagères aluminium، ما كاينش العود. بالنسبة للاخص المطابخ اللي كيكونوا قرابين للبحر، هذوك ضروري خاصك دير شي حاجة تكون qualité، لا في ال charnière لا في الطاجيرات ما كديرش العود بصفة نهائية، الا في المجوره. المجوره ضروري خاصك دير العود، ويكون ثاني عود شي عود qualité مزيانه. مثلا l'attelle مزيان. بالنسبة للخوت كما كتشوفوا ال finition تبارك الله. بالنسبة للفران تيجي مقاد مع les plaques. هنا عندنا les caissons هنايا. بالنسبة لهذا العود l'attelle، تيكون زيد شوية في الثمن. تشرح ال client وال client هو اللي كيختار، ماشي مثلا كتعطيه الثمن وانت هو ما عارف شنو غادي دير. تشرح ليه التفاصيل كامل، les étagères كلشي شنو غادي يكون، les détails كاملين باش نتفادى المشاكل، باش هو يعرف. les charnières كذلك مثال، تعطيه ال qualité تقول ليه هذه قد وقد داير الثمن ديالها باش هو يفهم. كما كتشوفوا les charnières الخوت qualité مزيانه. بالنسبة لدوك الصغار جوج راه les soufflets هادوك. هادو les soufflets كيما لكم صغار. وما تنساوش ديما الخوت باش تشجعونا باش ديما نشر لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا الخوت هنا les finitions هي كلشي ما شاء الله تبارك الله. الخدمة كتكون متقونه الصراحة، هي كتعجبك. تحية لكم الخوت كاملين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.